عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 351، ونتحدث فيها بقى عن خرافات المعراج في كتب السيرة. وهتاخد مننا 4 حلقات، هنعيش في ال4 حلقات دي مع خرافات السيرة في موضوع المعراج والإسراء. وبننقل من سيرة ابن هشام، وسيرة ابن هشام متوفى 213، ونقل معظم كتابه عن سيرة ابن إسحاق، وسيرة ابن إسحاق متوفى 152 ما قبلها أو ما بعدها. المهم احنا هننقل الكلام اللي موجود، وده موجود في كتاب سيرة ابن هشام، وأي واحد يروح ويشوف الكلام ده الحمد يقول صح ولا غلط يعني. قال ابن هشام: حدثنا زياد بن عبد الله البكائي عن محمد بن إسحاق المطلبي قال: ثم أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام المسجد الأقصى وهو بيت المقدس من إلياء، وقد فشى الإسلام بمكة في قريش وفي القبائل كلها. طبعا هو بيقول بيت المقدس اللي هو القدس يعني، طبعا ده احنا قلنا وأثبتنا أنه يعني المسجد الأقصى هو في جبل الطور. لكن المهم هو بيقول لك إيه؟ قال ابن هشام: حدثنا زياد بن عبد الله البكائي عن محمد بن إسحاق المطلبي قال: ثم أسرى. طيب الناس ديت كانوا في العصر العباسي، البكائي وابن إسحاق المطلبي هم اللي قالوا ثم أسري برسول الله. إيه اللي عرفهم؟ هل كانوا في مكة حين حدث الإسراء والمعراج؟ طبعا يعني على حسب كلامهم يعني. هل كانوا موجودين في مكة في هذا الوقت حين حدث الإسراء؟ لم يحدث على الإطلاق. لما يكونوا موجودين إذن هو راجل الناس بتتكلم من عندهم. ابن هشام نقل عنهم عن فلان وعلان، وقال لك دول أنا سمعت من الناس دول. فالناس دول طبعا كلام كله هجس، لأنهم لم يكونوا موجودين بينهم وبين عصر النبي يعني قرنين من الزمان. في بعد كده قال إيه برضو؟ قال ابن إسحاق، هنا بقى بينقل ابن هشام عن ابن إسحاق، عن سيرة ابن إسحاق. قال ابن إسحاق يعني في السيرة بتاعته: كان من الحديث فيما بلغني عن مسروه صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن مسعود وابي سعيد الخدري وعائشه بن النبي ومعاويه بن ابي سفيان والحسن بن ابي الحسن البصري وابن شهاب الزهري وقتاده وغيرهم من اهل العلم وام هانئ بنت ابي طالب ما اجتمع هذا الحديث كل مره يحدث بعضه على بعض الى اخره. احنا بنتكلم هنا عن السند. يعني ابن اسحاق ده متوفى 152، قال لك فيما بلغني عن مسراه عن عبد الله بن مسعود. طب عبد الله بن مسعود ده صحابي، انت بينك وبينه 60 70 سنه، انت ازاي قابلته؟ وابي سعيد الخدري، طب ازاي قابل دول صحابه؟ وعائشه، ده هو اتولد بعدهم يعني يعني ابن اسحاق مولود مثلا في اوائل القرن الثاني. انت ازاي تكون قابلت الناس دي؟ بلغني، يقول لك فيما بلغني عن فلان وعن فلان، وبيقول لك معاويه بن ابي سفيان، ويقول لك الحسن بن ابي الحسن البصري. الحسن البصري لم يلتقي ابن اسحاق بالحسن البصري على الاطلاق. وابن شهاب الزهري احنا اثبتنا ان ابن شهاب الزهري ترك المدينه وعاش في دمشق خادما ومعلما لاولاد الخليفه عبد الملك بن مروان، ولم تكن هناك اي صله بين ابن اسحاق وبين ابن شهاب الزهري على الاطلاق. لم تكن هناك اي صله. هو كل الكلام اللي بيسنده الى ابن شهاب الزهري بعد موت ابن شهاب الزهري كله كذب. اذا هنا الاسناد ده كله اسناد كاذب. اللي بيقوله ابن اسحاق واللي بيقوله ابن هشام عن موضوع الاسراء والمعراج. وبعدين يقول لك ايه؟ آه يقول لك: رواه عبد الله بن مسعود عن الرسول صلى الله عليه وسلم فكان عبد الله بن مسعود فيما بلغني عنه. شو بقول لك فيما بلغني عنه؟ انت كنت قاعد مع عبد الله بن مسعود اللي هو الصحابي، وبينك وبينه عدة عقود من الزمان. فكان عبد الله بن مسعود فيما بلغني عنه يقول: أوتي رسول الله بالبراق، وهو الدابة التي كانت تحمل عليها الأنبياء قبله، تضع حافرها في منتهى طرفها، فحمل عليها ثم خرج به صاحبه يرى الآيات بين السماء والأرض. هم بيقولوا بقى ان النبي ركب البراق اللي هو دابه، والدابه دي كانت دايما الانبياء بيركبوها قبل كده. حتى انتهى الى بيت المقدس فوجد فيه ابراهيم الخليل وموسى وعيسى في نفر من الانبياء قد جمعوا له، يعني ربنا جابهم له، فصلى بهم
ثم أتي بثلاثة أنياء، إناء فيه لبن وإناء فيه خمر وإناء فيه ماء، قال الرسول صلى الله عليه وسلم فسمعت قائلا يقول حين عرض علي أن آخذ الماء، إن أخذت الماء غرق، وإن غرقت أمته، وإن أخذ الخمر غويت أمته، وإن أخذ اللبن هديت أمته. قال فأخذت إناء اللبن فشربت منه، فقال جبريل عليه السلام هديت وهديت أمتك يا محمد. شوفوا الهدس، يعني راحوا جميع الأنبياء عاملين له وفد وقابلوه هناك بقى في بيت المقدس. طبعا هو بعد ما ركب البراق بقى دابة، ما شاء الله يعني قمر صناعي يعني. وبعدين راح مصلي بيهم. حتى بعد كده طبعا بعد كده بيقول لك ان هو فرض عليه الصلاه. طب انت صليت ازاي وانت اصلا صرت امام بالانبياء دول ازاي وانت اصلا لم تجب او لم تفرض عليك الصلاه؟ وبعدين حكايه ان في خمر وان في ماء وان كذا. وبعدين قال له ايه بقى؟ هديت وهديت امتك يا محمد، يعني امه محمد بقى اصبحت على الهدايه. الله الله الله. امال بقى الفتن الكبرى والقتل والفتوحات ولغايه دلوقتي هم بيضربوا في بعض، وداعش والوهابيه، فين بقى الهدى امه محمد؟ دي ضلت، يعني اصبحوا شر امه اخرى للناس. وسببها هي سبب الاحاديث الكذب دي، يعني سببها هذه الاحاديث التي شوهت الاسلام الحقيقي. الله سبحانه وتعالى يقول هناك اسراء فقط والمعراج ما فيش، لكن دول بقى قعدوا ينخاعوا كلام ويقولوا كلام هلس إلى آخره. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة القرآن وموقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.